في ساحة المدرسة يجثو طالب باجتهاد وينظف حذاء معلمه بدقة في تناقض صارخ مع المحيط الصاخب. الطلاب الآخرون يجتازون وتتردد همساتهم كالسخرية القاسية. انظروا إليه، إنه عبد للمعلم. يبقى الطالب المجتهد ثابتا، تركيزه لا يتزعزع وسط السخرية. صمته يتحدث عن الكثير، تحد هادئ في وجه السخرية. متواضعا بمهمته يواصل الطالب عمله، وأفعاله دليل على التفاني الهادئ. بعد سنوات في قاعات المكتبة العامة الموقرة يتحول الوضع، حيث يقف الطالب المتحمس ذات يوم الآن كعالم مشهور. صوته يتردد في جميع أنحاء المساحة الصامتة، آسرا الجمهور بمحاضرة ألقيت بثقة وأناقة لا مثيل لها. ينحني أحد الحاضرين إلى الأمام والفضول مرسوم على وجهه. يا شيخنا، كيف وصلت إلى هذا المنصب الرفيع؟ تتلألأ عين العالم بالحكمة وهو يشارك سر نجاحه. لقد خدمت معلمي بإخلاص وتفان، فباركني الله بالعلم والشرف. في ضوء خافت لغرفة المعلم القديم تتأرجح الظلال بقصص غير مروية. يدخل العالم منارة احترام في الغرفة الهادئة. يجلس العالم بجانب معلمه، وهي إشارة إلى التبجيل العميق. يقبل يد معلمه مختتما رابطة المعرفة والرعاية. المعلم ينقل الحكمة. يا بني، أدركت أن المعرفة الحقيقية هي التي تنير القلب قبل العقل. يجيب العالم باحترام. لقد تعلمت منك أن الأدب والخدمة هما أساس كل معرفة مفيدة.